السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم غادي نتكلموا على البطولة الجزائرية وين ال monde راه مخلوط كاع، هذه كورونا وين عاودت رجعت بقوة. هل البطولة الجزائرية كي راكم تحطوا في الالبسة عند الخياطين على المقاس تاعكم، البطولة الجزائرية غادي تبدا؟ ناس وزارة الصحة راهي تخمم كيفاش تعاود تغلق بعض الولايات. راكم تخمموا نتوما وين غادي تكمل في اوت، راك تخمم نتايا كي غادي تبدا. وقلتها لكم ونعاود لكم، الله يجعلني نلحقوا 10 تاع les matchs، الله يجعلني نلعبوا 10 تاع les matchs برك. غادي تلعبوا nationale 1، nationale 2، التحاته اللي ساكنين التحت اللي غير تدو من عندهم الدراهم تاع l'engagement، غادي كيما يقولك غادي يقلعوا، غادي يبداو اللي راكم تعوزوا تزيروا فيهم باش 10 نوفمبر لازم تكونوا حاطين كاع الدراهم. تما تحوس تدي دراهم وما كاش championnat، تحوس تدي دراهم دخل دراهم، ال championnat ما كاش، l'engagement كاين وال championnat ما كاش. انت كي راك درت تمديد المدور، درت تمديد المدور وين العهده تاعو كملت، انت عبست على القوانين، اتحادية تعبس على القوانين، اتحادية تمشي بالقوانين تاعها، ماشي قوانين دولية معمول بها دوليا، مكاش. حنا الدولة الوحيدة في كره القدم اللي نمشوا بالقوانين تاع اللي تساعد الناس اللي مقاضبين هذه المنظومة الفاسدة، بسكوت وزارة الشبيبة والرياضة وسكوت السلطة العليا. علاش ماناش عارفين؟ انا نقولو ونعاودو لكم، الله يجعل ما يانيلوش، ما يروطاردو، ما يعاودوش ياجلوا كاس العالم برك، وما ياجلوناش كاس افريقيا اللي جاية. هذا مكان ماناش عارفين. خاص شوف ال monde راه صاري، les équipes راهم يدخلوهم الحجر الصحي direct. راك تشوف راه صاري. حنا مازلنا ما بديناش، الناس كملت وعاودت بدات وعاودت بيتعاود تحبس خاطر علاه كورونا. حنا ما بديناش كاع، مع أسوأ اتحادية، منظومة فاسدة في العالم، أسوأ رئيس اتحادية لكرة القدم ماشي في الجزائر، في ال monde complet. وين رانا رايحين بهذا؟ وين مكاش راجل يضرب يد بحديد، مكاش راجل يضرب بيد حديد، مكاش. وين غادي نوصلوا؟ وين غادي نوصلوا؟ وين غادي نروحوا؟ وين؟ اي بحثت لهم مازال ما شافوش كيفاش وين نلعبوا، مازال ما سمعوش وين نلعبوا. الجزائر باش déplacer زيمبابوي ما على بالهمش، تاكلين على السفارة فماك، هي تشري لهم، هي تشوف لهم، هي كاع العام كيما بغا يدير les centres formation، بصح الوالي ولاية هو اللي يبني له وما يخسرش دراهم. راهو نتايا هذا الاتحاد وين البارح هذوك رؤساء الرابطات وهذوك كلش، هذوك اللي قال الماكلة وكلش والبديدك شارينهم، على بالك وين هاد الرؤساء الرابطات وين بايعين الذمم تاعهم، بايعين. البارح في الليل الشوا يدور منا في الشراط وما كان والو خويا، الناس كاع tout va bien، وضد يقول لك حرية التعبير، ضد حرية التعبير، صحافة ما كاش، يقعدوا يقارعوا كي اللي جراو برا، خاطر عارفهم باللي كلاب ويعسوا ويقارعوا له باش يتهلا فيهم، يقارعوا له كلش. الصحافة همزه وسط، الصحافة ما كاش، الصحافة ما تهدرش. قول الصحافة تهدر، قول الصحافة كو هدروا على مدور من رفض دخول الصحافة، قولوها المدور. لا انتم رجاله، لا ذاك مؤمن العبايد لا كيما هكا بلايلي، قلت لكم يعني تبع قلت لكم شي قلت لنا بلايلي هذاك كاع ما كاش صحافي يهدر، وبلعوا على الرجالة، بلعوا على الرجالة، بلعوا على رضا عباس، بلعوا على رفيق وحيد، بلعوا على حسين جناد، الراجل بلعوا عليه. الراجل مبلعين عليه، الراجل مبلعين عليه. هذا بالشيخ كو يعرف في هذا الوقت يقلع لهم، يعاود يرد الاعتبار روحو في ذا الوقت. بصح ما كاش قنوات كاع يخدموا في رحبه، قنوات كاع راحوا لتل ابيب سلموا على الحيط الباكي، قنوات رؤساء قنوات جزائرية كاع راحوا لتل ابيب عنقوا في 2001، عنقوا خاطش علاه اليهود ما تخدملكش على عام ولا عامين، تخدم لك على 15 عام، على 10 سنين يا خويا، عايرها ويا تخدم لك، يتخطط لك. في 2001 خطوا لك لازم 2012 يكونوا مسيطرين في الاعلام في الجزائر، يكونوا مسيطرين وسيطروا بالاعلام الجزائري. غلطوا الشعب، دامرين الشعب على راسه، يعني دايرين واحد صوالح. ومن بعد كي تهدر منظمين عندهم des groupes، des groupes كيفاش signaler هذا راه يهدر، signaler، اضرب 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 اضرب، كره له حياته. هادو نحنا نعرفوهم كيفاش، والشكام والشيات وولد الحرام شنا كيفاش. هذه اللي رانا نشوفو فيها حنا اليوم، نشوفو باللي ما كان والو. اتحادية هيئة تاع كره قدم تتحكم كيما تبغي. انا حاجة اللي نطلبها، اللي نطالبها ان شاء الله بربي، تعاود ولايات يتبلعوا كيما راهي. عندي شوية معلومات باللي الولايات يعاودوا يبلعوا هذا ال championnat ما تقلعش. ال championnat تاع الضحك كاع ما تقلعش. ال championnat تاع باش يستفادوا منها فئة، الله يجعل ما تقلع، الله يجعل ما كاش. خاطر علاه راني نقول باللي ال championnat يستفادوا منها فئة برك، يستفادوا منها فئة مصاصين دماء برك اللي يستفادوا منها. المهم اللي ما كاش يستفاد منها، ما يستفاد منها لا مناصر لا المتتبع، ما كان والو. يستفادوا منها فئة، هذا ما كان يستفاد منها. طاك اي روح عاود ولي وصايب قوانين على حسابهم. رئيس رابطه كل بغل تصيبو رئيس رابطه بغل عشتا ولا تصيبو رابد كابه تاع الشتاء ويمشي بها. وهذه تاع الالبسة وتاع احذية وكلش يا ودي، هذه لبده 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 لبده. هذه كاع من اللي جا هذا زاتشي لبده داير لهم la part تاعهم، des survêts تريكوات. خاطر من شراو la tenue هذه الخطرة شراو لهم فانيك des survêts صبابيط منا طاب شحال تلبس منا نجيبو لك، ويعطوه كابا وكلش ويقلع ويروح يبيع الجزائر ب survêt وشوية لحم. الله يجعل يولي لكم دود، لا نسواش طلبه عند ربي، الله يجعل في كروشكم يولي دود. هذه اللي نقولها لكم، خاطر ما راكمش رجال والجزائر الجزائر ما تحتاجكمش، الجزائر ما تحتاجكمش، خاطر نتوما خونه رقم واحد. شناكم شو على جال المصلحة تاعكم. ما كاش راجل اللي ينوض يدير راسي زاتشي شاك دير، حبس حبس حبس، حطوا يديكم شاك دير. بصح ما كاش هذه، يحوس على الماكلة، يحوسوا على الماكلة. ما كاش راجل اللي ينوض يقول وي زاتشي شاك دير، يخليها في التاريخ. ما كاش اللي يحوس على التاريخ، يحوس كاع يموتوا في الطواليت، حوسوا كاع يموتوا في الطواليت، كاع يموتوا تقلبوا l'tension يطرطق له عرق بالطحين في طواليت، تيسيبوا كاع في الطواليت راسك. مالك الموت يقلبها لكم في الطواليت، في الخنز الخنز في الخنز يقلبك، يطلعها لك، يطلعها dégueulasse. ما راكمش مكاشي، ما اينا نهضروا اينا منا. الحل الوحيد وهو شتيلا يا خويا، الله يجعل البطولة، الله يجعل كورونا تحبس لهم البطولة. هادو لازم ربي direct، هذه كورونا ربي، ما انا ما انت ما والو، هذه كورونا ربي، ربي هو اللي غادي يخلط لهم الحسابات، ربي هو اللي غادي يغضب، ربي غاضب عليهم. ما قال لك حلنا الجوامع، حل الجوامع، حلينا الجوامع، يقول لك لازم تلصق مع اخوك، تلصق مع اخوك، تصلي لاصق معاه في طوش الشيطان ما يدخلش بيناتكم. راهم زوج مترات، زوج مترات، الشيطان راه يلعب به بولادو في الخط، راه يلعب به بولادو مع اللي يصلوا عندهم الامام كبير. ودي الشيطان راه باني قواطين، راه باني قواطين بيناتكم الشواطين. مع اللي نتوما فين عندكم ايمان كبير، تاع ايمان كي داير عندكم ولا الجبال تاع ايمان عندكم، راه باني قواطين بيناتكم. استغفر الله يا ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماشي ما طقناش عليكم، ماشي ما نجمناش عليكم، ولاد الحرام راهم بزاف، ولاد الحرام راهم بزاف. ورقم واحد هاد الصحافة. اللي همزه وصل ساكته. الحقيقة ما كاش اللي يهدر، هذه اللي نقولها لكم.